شي واحد السلام عليكم. شنقول لك اختي داك الفيديو اللي حطيتيه في يوتيوب؟ شنقول لك؟ لا حول ولا قوه الا بالله. شوفي كاع الدريات كيف اختي اللي داير رجعتيه ما دايرش، واللي داير رجعتيه ما دايرش. شنقول لك؟ لا قلل العربي كبنتي قليله قليله نقعدك خفتي داز عندك في الباب شنو تولدي المقبر الدار. شنقول لك بعدا داك جوج بنات ماشي غير عجبوني فيك، بردوا لي القلب، بردوا لي القلب فيك. شنو نقولك يا بنيتي؟ تديري زعما دايره فيها اليمه، انتي ماشي دابا في الدوزيام اني د لافاك، انا بنيتي في التروازيام اني ديال لافاك، وبغيت نشرفك وراني كتبتها اون بوبليك ماشي غير في يوتيوب باش خلاوها. شنقولك يا بنيتي؟ دربي عوجك ما تشوهيش ديك الساعات وقلتيها نقولوها الله يحمدك الله يشكرتك. بس حبيبتي شوهتي اش خلاوها. شنقولك؟ انت ملي البنت ولات تتركب مع واحد شافتي معاه تتركبي مع اوباما. استغفر الله العلي العظيم، جبتي لي الضحكة وحق لي ربي. وليني شنقولك؟ هادو فعال البرهوشة في قرانك، تجينا نقلبو نلقاو عندك ما نلقاو عندك تقربي اعدادي جوك ترفاش ديالنا نتلاقاك. واش بغيت نقول لكم بعدا نبداو نسترحو بقيصة بديت عمي تهضري دايرة فيها نسيمة الحر، اش خلاو هادوك الدريات دايرة فيها نسيمة الحر قاتلوك مصالحة. شنقولك؟ لا يعطينا وجهك. زعما كاع كانوا ملي ولاو يهضروا على المستقبل وعلى البنات واش نقول ننتحر. واش غنقولك يا بنيتي؟ استغفر الله. انا بعدا حطيت هاد الفيديو بوجهي حمر، بعدا دافعت على الاقل دافعت على واحد النقطة وعلى واحد الحاجة. اما حبيبتي شنقولك انتي بعدا ما يستر، واخا انا عارفة هاد الفيديو غادي يجيب شي غيعاير شي غيكذب شي غيقول مع هاد البنت شي كل واحد واش يقول. ما نقولك متفقة معاك واحد النقطة، كاين اختي اللي تيخرج، كاين اختي اللي تدبر على راسو، اختي كاين كل واحد كاين واش يدير وانتي مالكيش دخل في طاقتك. كاين اللي ما يعيش غير هادشي. كاين مثلا كحلوشة واقفة ما غيقبلوها في ديور، ما غيقبلوها في قهاوي، ما غيقبلوها في الخدمة، ما غيقبلوها زعما شنقولك انتي اصلا ماشي سوقت في هادشي. البنات اللي بغات ديرو عندها الحق دير اي حاجة. علاش الناس الاخرين واصلين؟ علاش واصلين من هاد الناحية هادي؟ انتي يا حبيبتي خليتي بنادم ما يقول، خليتي ما خليتي الكبار ما يقولوا، خليتي الصغار ما يقولوا. انتي واقيلا الشامية اللي هاديك الفويستا حمرا خلاو هادوك الدريات الله يذكرهم بالخير فوسو وشوشو، يعني هاديك الفويستا الحمراء عايقة ليا بيها. شنو نقولك اخوتي؟ ما خليتينا ما نقولوا، حنا كبار ما خليتينا ما نقولوا. شنقولك يا بنتي؟ جبتي لي الضحكة. بديتي مشتيش راسك حالتك واقع ويلي راك تفكر وقيلا دايره ليا بروشين جلست داكشي باش تتفوضي ليا من الصبح ونجيب اخبار زيدك على لطيفه احرار الله يذكرهم بالخير. كنقول لك بنتي النصيحه الوحيده اللي غنصحك، انا راني ديت 18 عام، والحاجه الوحيده اللي غادي نصحك بها اختار من الناس اللي قدك وكوني تحشمي وديها اختي تجيها ضراتش خليها ديها في جال اللي ضرك ولا ما ضراتكش عاد ضرك. شنقولك راه داكشي اللي قلتي راه منكر ماشي منكر. شوفي اختي المغرب واش خليتي الرجال ما يقولوا، واش خليتي العيالات ما يقولوا، واش خليتي الناس ما يقولوا. شنقولك لا حول مع الله يستر. ونصيحتي واخا انا عاودت هاد الجمله بزاف المرات نصيحتي لك ديها تمشي في داركم وسيري الناس مالبيتها تجملات العدد الشبيه وتخدم انت تهضري بحال هكا. انت اللي خصهم الناس يقولوا عليك منكر ملي وليتي تهضري على الدريات بحال هكا. يا اختي كاين اللي تيفسد، كاين اللي تيخرج، كاين اللي تيتسارى، كل واحد باش يدير ويعجبو راسو وهذا راسو مرفوض. وتي اش دخل كلاوك جنابك كلاك راسك وهادشي راه منكر، هادشي راه منكر. دابا انت اللي محسوب ما استنتجت في هاد لو دومين ديالك وهاد الكرياتيون ديالك، اللي ما استنتجت اللي
بغات توصلي لواحد الناس، زعما بغات توصلي لواحد النقطة أن البنات وأن هذا وأن هذا وأن هذا اش تيديرو واش تيديرو. ما هادشي انت تهضري عليه أديري كاين، داك هو كاين بصح في هاد النقطة كاين شي وحدك، ما هاديك حتى حياتو ماشي مالكش، مالكش دخلك، داك حياتو هكاك، ولا عاجبهم عيشتهم هكاك، الله يعاونهم الله يعاونهم الله يعطيهم ما تمناو، انت اختي اش بغيتي؟ سوقك ما سوقك حتى حاجة، ما دخلك حتى حاجة، شنو نقول؟ ايوا سوق راسك، شريت تكمشي في داركم انتي واقيلا شارية ليا البوطي ولا شارية ليا الكرسي تيتعوج ديال المحامية عاجبك، هادشي علاش تلوطي عليا اش خلاو هادوك البنات، اش نقول لكم؟ لا لا عطيك جدا مشات عا صغيرة، هادي زيديها في بالك على هاد الهضرة اللي تتقولي، شوهتينا، ما اش نقولك، بغيت كامل شوهتو، وين اللي دارو ولا دايرش، تماك الا بالبدا ما يئتم، قوليهم هانتوما شوفوا لاطوف ديالي في فيسبوك وصافي، جينا نيشا خلو وجهي مقود، شنقولك بنيتي عيش وما تحباش اش خلاو هادوك الدريات، وانا تنوجه ليهم تحية من هنايا، وتنا من الديار الاسبانية تنوجه ليهم تحية، وبنيتي دخلي سوق راسك، هادشي ما غينفعك حتى حاجة، وتا واحد ما غيسمع لك يا تيدير يا ما تيديرش، الله يستر مع الله يحفظ، ملي بقرانك ولاو يخرجوا هاد التعاليق هادو، ما رواقنا قالوا كلفانة في هاد العام شهر 12 ديال كلفانة جابو أقرانك وما كنتيش تشتي برا السنة كاع ما غنجي، وقتي حنا مسلمين الحمد لله ومفتخرين بالدين ديالنا ومفتخرين بمالكنا ومفتخرين بمغربنا والحمد لله الحمد لله والشكر لله، ماشي بحال ماشي وحدي الله يستر. اش غنقول لك، نتمنى هاد الميساج يوصلك مزيان، وانا عارفه الانتقادات اش خليتي هادشي غيوصلوا داكشي، انا كنهضر في الحق، اللي بغى يدير يدير واللي ما بغاش يدير ما يديرش، انت ماشي سوقك، كي تقراي داخله سوقك وتكمشي في داركم، اللي ما تقراش وتقاطع على الخروج وعطى على هذا وعطى على هذا الدبر راسو، انت ماشي سوقك، اديها في الجهه اللي ضرك، ولا ما ضراتكش عاد ضرك ان شاء الله. واش غنقول لك، الفقر والشجاعه هادشي اللي كنعرف، بنادم ما عندوش وغيدبر على راسو، انت مالك ضرك جنونك، اش نقول لك اختي، انا بعدا انا قرانك ملي ولاو يهضروا على هاد الهضره انا غنمشي ندفر راسي حيه، واختي نخليك على خير، وانا ماشي من داك النوع اللي تيقول انا سميتي مثلا فاطمه بو عجاج ولا فاطمه بو قرداش ولا فاطمه بو مدياج ولا هذا، شنو نقول لك، حنا واخا هنا في الديار زعما الجاليه المغربيه الحمد لله مفتخرين بالوطن ديالنا ومفتخرين ببلادنا ومفتخرين بكل شيء، ايوا قراناتك قال حسن تما مالك ما يديروا عطينا، دابا جينا المعقول سيري القليله يقول لك تتسالي مع هذا تتسالي مع هذا في الدريبه تشوف ما خاص الزنايقه تسالي مع داك الزنايقه تشوف ديك في الشوينطي، ترى على القليله نقول لك في الترويح شنو تبغي في الدار، اش نقول لك، الله يستر الله يستر الله يستر. المهم وصلت لك الهضره وكنبلغ تحيه كبيره لدوك الجوج ديال البنات زعما جبتوني، والله يخليكم لمواتكم وبواتكم، الحمد لله كاين شي بنات متفتحين، مشي على قضيه دوك جوج بنات وحده فيهم كانت لابسه الصفات مبيضه داكشي، المهم لابسه وثيقه في راسها انتي مالكي، وكاين شي وحدين انتقدوهم وقالوا بلي مشي هضره وداكشي، مي انا اللي جبتوني دوك جوج بنات، واش نقول لكم تنبغي لكم تحيه انايا عند سوسو انا سميتي سوسو يلا نخليكم، والله يهدي مخلق والله يهدي مخلق، تنعاود نقول هاد الكلمه وتنعاود نقولها، اللي ضراتو شي حاجه خليوها بينه وبين راسو، حيت هادشي ما غادي ينفع لك حتى حاجه،